وآله وصحبه منهم وسلم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. صدق كلمة مذاكرة من جملة ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يوم العيد عيد الفطر تقف الملائكة في الطرقات وتقول للمسلمين الذين صاموا اغدوا إلى المساجد لقبض جوائزكم معنى الكلام. ويقولون أيضا أن الله سبحانه وتعالى من عليكم بالعمل، لولا الله ما عملتم، لما صليتم ولا ما قمتم ولا ما صمتم. من صام فبفضل الله الحمد لله. من عليكم بالعمل ويجزيكم عليه الجزاء الكثير. كما ورد بالحديث الصيام لي وأنا أجزي به. الصيام لله وهو يجزي به. وقال كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. كل الأمور ظاهرة إلا الصيام أمر مخفي. فيك تفطر على جنب، فهو أقرب للإخلاص إن شاء الله تعالى. وأيضا بنذكر أنه الأعمال حتى تقبل بكل إنسان مخلص، فلا بد من الإخلاص في كل عمل. فمن كان مخلصا في صيام شهر رمضان المبارك يخرج من ذنوبه كما قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من نعم الله. هذا الدرس ربنا بيعطيك أول رمضان، أنا ما يجب لي أعطيك أول رمضان، هلا أنا بذكركم فيه من باب الشكر لله عز وجل. وقال عليه الصلاة والسلام: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هذا الشهر عظيم جدا في ليله ونهاره. وقال عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. واحد منه. وقال صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان، وفي رواية وليلة القدر أيضا، خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. والله تعالى سمى النبي صلى الله عليه وسلم سمى هذا الشهر شهر الصبر. الواحد بشد حوله فيه، فمن باب أولى نصبر في غيره. الله عونه على الصبر على الجوع. والصيام في الصيف أشد من الصيام في الشتاء، مع خصوصا اللي عم يشتغل واللي عم يعمل النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام لله في يوم صائف سقاه الله يوم العطش. يوم القيامة تقرب الشمس من رؤوس العباد الناس إلا من اتقى الله بحالة عطش شديد لا يعلم بها إلا الله. الشمس هتحرقهم فوق رؤوسهم 1500 متر على رواية، ميل ميل، والميل 1500 متر على قول. بس نحن إذا بصير الحرارة 40 منيش حنموت. إذا صارت 50 في ناس بتموت. فكيف إذا فوقك بس 1500 متر. في هذا اليوم العصيب الصائم يكون يسقى تحت ظل العرش، راكب، يأكل، يشرب، لابس، لا يصيبه من ذلك شيء. كل تقي إن شاء الله تعالى. وهذا الصيام كمان قلنا مطلوب يكون سبب للمحبة فيما بيننا كما ذكرنا، انه بذكرك بالمحبة، بذكرك بالرجوع الى الله، بذكرك بالتوبة. فان شاء الله تعالى نحاول انه نحافظ على التوبة حتى الموت، لانه عن جد يا اخواننا الله لا يستحق ان يعصى. الله يمن علينا بكل لحظة، كل لحظة منه علينا كبير. للاسف نسمع بعض الناس خصوصا بعض الاصدقاء بتفاجئ انا وبعضهم بيسألني عنا الجمعة انه بعضهم لا يصلي، بيصلي الجمعة بس مثلا. نحن بعض الناس هذول عم نشوف الامور اتخربطت اتدمرت. هو ولا بيقعد بيعرف انه ليش عم بيتدمر. لا، لانه بينعمل على قلبه بترك الصلاة. بتنتبهوا المعاصي بتعمل قلب، وترك الصلاة من الذنوب العظيمة جدا جدا جدا. بعد الكفر بالله في كم ذنب من أخطر الذنوب، منها ترك الصلاة. بين المسلم بين تارك الصلاة والكفر
شعرا، يعني بده لحظة زقطة بيكفر، قريب من الكفر. يعني أنا يعني أستغرب مسلم بيسمع كل جمعة وبسال بيترك صلاة أو بيقطش. فهذا شهر رمضان شهر التذكير، شهر القرآن، شهر العلم، شهر البركة، شهر التوبة. شو بدك تشرح عنه؟ لا تشرح. الحمد لله الذي جمعنا وأحيانا نحن وإياكم صلينا سوا والله يحيينا وإياكم للعام القادم وعلى خير ونصر إن شاء الله تعالى، حتى تكون يعني قلوبنا مطمئنة. السنة كان في ضغط بسبب البلاء اللي عم ينزل في ضغط ومؤثر على الناس. الله يرفع البلاء يا رب عن جميع المسلمين، عن أهل الحق. والله يضرب الظالمين، يضرب أهل البدع، ويضرب كل من يعادي الإسلام وأهل الحق بجاه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وهذا يوم العيد اسمه يوم الجائزة. يعني الواحد يروح بيصلي العيد ورد بالحديث آخر الحديث: اقبضوا جوائزكم وارجعوا إلى يعني منازلكم راشدين، بما معنى الحديث. يوم الجائزة يقبض الثواب الكبير إن شاء الله تعالى الذي وعد الله به، يدخر لك إلى يوم القيامة. شهر رمضان من أعظم الشهور، الله يعيننا يا رب. من جملة ما ورد أن الجنة تزين في رمضان، ويقول الله: يوشك أن يدخلك عبادي الصائمون ويرتاحون من تعب الصوم إلى آخره. تزين، وهناك باب الريان يدخل منه الصائمون، وهناك أشياء كثيرة لأهل الصيام. الله يجعلنا على الحق في كل وقت وحين. إخواننا الأكارم، من جملة الأمور التي لابد من ذكرها نرجع نذكر صدقة الفطر. يعني بعض الناس عم يسألوا عن بعض التفاصيل. صدقة الفطر هي زكاة بدن، صدقة بدن. في كل أنواع الزكاة زكاة مال، إلا صدقة الفطر عن البدن. صدقة الفطر تجب عنك وعن كل من تجب عليك نفقته. من واجب تنفق عليه شرعا؟ أنت وزوجتك وأولادك الصغار وأمك وأبوك. يعني إذا كان أبوك بحاجة وأمك بحاجة يجب أن تنفق عليهم، إذا منهم بحاجة لا يجب. فإن كانا بحاجة أيضا تخرج عنهما زكاة الفطر، وعن الجد والجدة إذا كانوا أحياء إن كان بحاجة. أما البالغ لا يجب عليك أن تؤدي زكاة الفطر عنه، واجب هو أن يؤدي عن نفسه. واضح؟ وإن كان ولدك البالغ فقير يجوز تعطيه حتى زكاة الفطر لأنه فقير، فإن صار معه هو بيرجع بيزكي عن حقوقه. طيب نحن وأنا ولله الحمد نحن عم نعطي عن أولادنا البالغين، بس كيف بدنا نعطي عنهم؟ بنستأذنهم. نيجي على ابنك بالغ بنقول له اذن لي ادفع عنك زكاة الفطر، لو قبل اذنت لك او اذنت لك. واضح ولا لا؟ بهذه الطريقة بعطي عنه. إذا ما استأذنت منه ما بيمشي الحال، لأنه هو واجب عليه وليس عليه. وتجب زكاة الفطر أيضا بإدراك جزء من شوال، جزء من رمضان وجزء من شوال. يعني من كان حيا في رمضان وبقي حيا إلى ما بعد غروب الشمس آخر يوم من رمضان، يعني على بكرة بتغرب الشمس آخر يوم في رمضان، اللي بيبقى حي لبعد هذا الغروب تجب عليه زكاة الفطر. وإن مات قبل ما يعطيها نأخذ من تركته صدقة الفطرة من التركة من الركبة تبعته وبندفع عنه. واضح ولا لا؟ وإذا كان ما معه ابنه بيدفع عنه، لأنه تجب على الولد بحق الأب والأم إلا ما هيك؟ واللي مات قبل غروب الشمس آخر يوم من رمضان لا تجب عليه زكاة الفطر. والذي ولد بعد غروب شمس آخر يوم من رمضان لا تجب عليه زكاة الفطر. ما هيك؟ طيب، وآخر وقت لدفعها قبل غروب شمس يوم العيد. بده يدفعها الواحد آخر شيء قبل غروب شمس آخر يوم العيد. يعني إذا أخرها عمدا بلا سبب منه نسي إلى ما بعد غروب الشمس عليه إثم، وعليه أن يتوب إلى الله وعليه أن يقضيها، إلا إن كان فقيرا. الفقير يا إخواني لا تجب عليه زكاة الفطر. يعني بعض الفقراء يعني عم يعطوا يصطفوا يعطوا ماشي الحال، لكن هذا الفقير بحال أتته مساعدات، ما هيك؟ يعني هو بحاجة، هو بده زكاة الفطر، لكن جاءته زكوات فطرة وغير زكاة الفطرة منيحة كمان، ومساعدات وصدقات وهدايا. فآخر يوم اشترى كل ما يحتاجه من أمور العيد والثياب وغير ذلك بدون إسراف، ما هيك؟
من غير إسراف ما يحتاجه وما يحتاجه أولاده أو غير ذلك، إن فضل معه بذلك بيعطي زكاة الفطرة، وإلا لا تجب عليه. وضحت على المسألة؟ إذا يوم العيد اغتنى بيرجع بيعطي زكاة الفطرة. إذا غابت شمس يوم العيد وما اغتنى خلص سقطت عنه. واضح الكلام؟ الذي لا يستطيع أن يصوم على طول هذا شو قلنا من أن بيعطي فدية. ليش الفدية؟ 5000 تقدر معه بنحو 5000. واضح الكلام؟ إذا ما معه يعطي تبقى في ذمته حتى يستطيع. تبقى في ذمته حتى يستطيع، فإن لم يستطيع الله لا يحاسبه. نعم. بيجوز يعطيهم كل يوم بيومه، بيجوز يعطيهم كلهم سوا. آخر شهر إذا بده فيه يعطيهم كلهم سوا. طيب، مثل ما هلا عم نتعلم تفاصيل، بقيت تفاصيل كثيرة في الزكاة وفي الصلاة وفي الصيام وفي الحج وفي أمور البيع والشراء وأمور الدين وأمور العقائد والأخلاقيات والأدبيات. هي كمان نحن بحوجة الأدبيات ولا من بحوجة؟ اليوم أيام بيجي واحد بيقول لي بيعمل عمل، إنه لا اعمل ده، بيقول لي حلال، بس بيكون فيه خلاف للأدب. هو حلال بس مخالف للآداب، مخالف للتقاليد الجيدة. عم تنتبهوا ولا لا؟ فهذه الأمور ينبغي أن كمان نهتم فيها. كل هذه الأمور اللي بيساعد عليها حضور هذه المجالس. فنحن يا إخواني الكرام الله يرضى عليكم كل سبت في على مر السنة، على مدى السنة، كل يوم سبت على العشاء عندنا درس. فبنتمنى إن شاء الله تحضروا وتحثوا الناس على حضور درس يوم السبت. درس يوم السبت شو بيتخللوا؟ دروس عمري، يوم عن الصلاة، أيام يعني شهر شهرين طقة واحدة عن الصلاة، أيام بيخلوا شهر عن الزكاة مع تفاصيل، يعني أيام عن الحج يمكن شهر مع تفاصيل. عن الأخلاقيات بدنا نحكي، عن الأدبيات بدنا نحكي، عن العقائد عم نحكي، عن حسن المعاملة القلوب مع الله من التوكل يعني والإخلاص والتسليم وما شابه ذلك، ان الامور بيسموها التصوف عم نحكي. واضح كلامنا يا اخواننا؟ فبنحثكم على حضور هذه الدروس بنية العمل ان شاء الله، لانه من حضر الدروس ولم يعمل معناتها حرم نور العلم وبركة العلم، لانه يوم القيامة يسأل الانسان اذا تعلم وما عمل. فبنتعلم تنعمل ان شاء الله تعالى. بدنا نوعي اولادنا، نعتبر مبعث كل اولادك تتعلمهم. اذا انت تمكنت بتعلمهم خلص سقط مش الحال، منه شرط انه يكونوا عندي يعني. واضح الكلام؟ بس بدي اهم يا اخواننا الكرام، نحن في زمن عصيب. وانا قلت لكم ليله 27 حلفت يمين وجعت الاسد انه منتظر بلاء شديد شديد يمكن من الاحجار والحكمه لكثره ما نرى من المعاصي. انتم عم تنزلوا على الاسرة وتشوفوا بالنهار ما كانه، انا ما عم نزل بس قولوا لي انه ما كانه ده بلد اسلامي. طرابلس بلد العلماء ما كان بلد اسلاميين. اللي عم يكفر عم يكفر، واللي عم يشرب دخان عم يشرب، واللي عم ياكل واللي سافره، واللي عم تعمل رونديفو عم تعمل وضعيات بالله في البيت. هذه المجالس يا اخواننا الكرام بتحثك على التوبه، بتحثك على الالم. فحاولوا الله يرضى عليكم ثبتوا نفسكم شوي، يعني نجاهد نفسنا شوي. ما عم تجاهد نفسك على اوامر المعلم، ما عم تجاهد نفسك على اوامر الدوله يلي موظف، ما عم تجاهد نفسك على اوامر ما بعرف مين يلي بالمحل الفلاني. ما بنجاهد نفسنا شوي لامتثال امر حبيبنا الله جل جلاله، المنعم الله، الكريم الله، الجليل الله، المنعم سبحانه وتعالى. ما بنجاهد نفسنا شوي؟ فان شاء الله نجاهد نفسنا، وغدا ان شاء الله بيكون نصلي العشاء بدون قيام ونعطي درس اخر درس برمضان لعله يكون عن التوبه ان شاء الله. بركي ان شاء الله بتكون على الكل بيأثر فينا. مشان اللي عم يصلى بركي ببطل يتوب، واللي ما عم يزكي بركي بيصير يزكي، واللي ما بعرف ايش بركي الى اخره. بارك الله فيكم وصلى الله على